سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرات مع الصحة؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي. هانتوما البنات عندنا هنا طويجين درت فيه شوية البصله شوية الربيع كيف ما كتشوفوا. هنا عندي الكبده البنات، الكبده، وهذا اللي كتشوفوا فيه القطبان ديال الدجاج. هانتوما البنات شديت بصله وحده اللي شديتها شرملتها البنات باش نضيع هادشي كان في الثلاجة. المهم البنات هانتوما معلقه ديال البزار واحد شوية، حيت عندنا البزار شوية بارد ماشي حار بزاف. معلقه ديال الخرقوم كيف ما كتشوفوا، عندنا هاد سكين جبيرة البنات. الملح البنات على حسب الذوق. هذا الزيت البنات، زيت العادي. صافي دابا غادي نردو يتقلى البنات، نردو يتقلى حتى يتقلى مزيان. عاد غنزيد شوية الروا، صافي نخليه يطيب عادي. خليكم معايا بعد ما نرجع لكم. هانتوما البنات دابا رديتها على البوطه الصغيرة كيف ما كتشوفوا. هانتوما رديت حدايا نيت على البوطه الصغيرة حيت ما فيا اللي نوض البوطه الكبيرة وانا مريضه. هانتوما البنات ماما صيفطت الخبز للفران. هانتوما البنات هنايا راه بدا داكشي كيتقلى. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا هنايا ماما كتحرك فيه غادي. كيتقلى داكشي. هانتوما البنات راني زدت الماء هنا كيف ما كتشوفوا، غنخليو داكشي يطيب. من بعد غنوريكم معاكم الطاجين كيف ما هو. البنات ها هو الطاجين ديالي كيف ما كتشوفوا، ها هو الطاجين ديال البنات.